سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا هاد لا فيديو. الوغ لا فيديو تاع اليوم راح تكون اون ستوري تايم اي سي لا بروميير فوا اللي راح نبارطاجي سور ما شان يوتيوب اون ستوري تايم. جو سي با سي راح تعجبكم اور نو، قولوا لي ان ذا كومنت اند اولسو قولوا لي اذا راكم تشوفوا مور ستوريز انفان مور فيديوز اللي نحكي فيهم ماي ستوريز. فهمتوا؟ دونك قولوا لي في لي كومونتير. اي تاني اذا حابين تشوفوا مور ستوريز كيما هادو نيزيتي با دو تشيكي مون انستغرام باسكو راني بوبليت فما بزاف وين حكيت على لا كونفيونس ان سوا، وين حكيت على لا تاي تاعي باسكو وي جيتي كومبلكسيت مع تاي بليزيور سوجي. دونك نيزيتي با تروحوا تشيكيو مون انستغرام اللي نخليه لكم جوست ايسي و ايسي اي دون نو. المهم دونك بور سو اللي ما يعرفونيش جو سوي الجيريان و صافي عامين 2 years ملي راني ساكنه في فرنسا. في هذا الفيديو راح نحكي لكم في 2 واش صراو لي كرويي موا ماكمش راح نكمل تكرهوا في هذا الفيديو باسكو صراو لي حاجات بزاف، سواء حاجات تضحك سواء حاجات تشوكيكم سواء حاجات a lot of things you know. So yeah نخليكم على سويت على فيديو. un petit conseil قبل ما تبداو تسمعوا حكايتي. رامني un truc pour manger. انا j'ai ramené le thé تاعي pour boire parce que je sais que je vais trop parler donc جبت حاجه باش هكا ما ينشفش. فهمتي صح؟ الحمد لله. le 16 août 2018 la date de mon arrivée en France. Donc je suis venue avec ma famille. رانا عايشين هنايا، انا راني نقرا. et sur Instagram يلحقوني beaucoup de questions على كيفاش حتى جيت فرنسا وعلاش رحت فرنسا وعلاش خليت بلادي ورحت فرنسا. هاد كامل لي كيسيون ما نحبش ريبوند عليهم. je préfère ne pas partager ma vie privée sur les réseaux sociaux. ان شاء الله تفهموني. and yeah دونك قلت لكم جافي 16 ans دونك كنت نقرا في الليسي. كملت البروميير اني تاعي جبت العام باسيت مي جينا هنايا فرنسا. اي خليوني نحكي لكم على لي زيتود ايسي ان فرنسا باسكو سي ديفيرون كامل ماشي كيف. دونك يعني نبدا نحكي لكم على لي زيتود. باش ندخل نقرا بيان ايفيدامون لازم نسكري في ان ليسي. اي devinez quoi on a visité 5 à 6 lycées وهاد لي lycées كامل يقولوا لنا non en fait لازم تبعتوا un courrier اللي فيه tel papier. et après 15 jours حنا ريبونديو لكم نقول لكم سي ناكسبتيوه ولا ما ناكسبتيوكش. ما شافوش ميم با لي بولتين تاعي ني السيرتيفيكا سكولاريتي تاعي ني ريان دو تو. قالوا لي ديريكت بعثي لنا كلش باركوريي وحنا نشوفوا. ابخي انا اللي زادت حرقتني وقلقتني وكمان نشوفوا سي ناكسبتيوك و با. دونك انا قادره نبعث لان ليسي الكوري تاع لو كوري هذاك اللي دومونداوه. اي قادرين يقولوا لي نو ما ناكسبتيوكش تما 15 جوغ راحت في الباطل ياك. بغاف دونك كنا كل ما نروحوا نفيزيتيو ان ليسي ويقولوا لنا هذيك الهضره اللي قلتها لكم نخرج نبكي. قلت لي كيفاش نولي لبلادي انا خلاص اون بليس في الجزائر باسيت نورمالمون دوك نكون نقرا. فهادوك اليامات لقينا اون بيرسون اللي قالتنا الفو تشوفوا ان ايدوكاتور هو اللي راح يعاونكم. دونك كيما كان الحال عيطنا للسونتر سوسيال هذا يوني يخدم ليدوكاتور وانا بري ان رونديفو. رحنا تلاقينا مع ليدوكاتور حكيت له كامل لا سيتوياسيون تاعي اكسيتيرا ملي لي بولتين تاعي تو. après il a pris un rendez-vous avec le centre d'information et d'orientation donc le CIO. رحنا تماك تاني حكيت لهم لا سيتوياسيون تاعي تو. et قالوا لي en fait لازم نديروا لك دي تيست باش نشوفوا اسكو صح عندك لو نيفو تاع بروميير اني ليسي ولا تاع 3 اني كوليج ولا تاع 5 اني بريمير. نشوفوا لو نيفو تاعك. après حنايا نكونتاكتيو لو ليسي ونديروك في لو نيفو تاعك. en fait نحطوك في اون كلاس تاع لو نيفو تاعك. et اذا اون كاو ما تعرفيش تهضري الفرنسي ولا نيفو تاعك شغل هابط ولا نشوفوا كيفاش نحطوك في اون كلاس سبيسيال وين تقراي لو فلو دونك فرونسي لونغ اترونجير. مي انايا جي باسي كامل لي تيست تاعي وكامل نجحت فيهم الحمد لله يا ربي. دونك درت تيست في فرونسي اورالي اكري عرب اي اوسي مات. et كاين الناس اللي داروا في انجلي مي انا جي با باسي انجلي جو سي با بوركوا. المهم
دونك من لو 15 سبتمبر هكاك حتى لو 14 نوفمبر 2018 باش دخلت نقرا ايماجين ذات 2 موا وانا ندير في لي تيست بون ماشي كل يوم ندير تيست ولا ندير تيست زعما نقولوا اليوم ابري 15 جور يعيطوا لي يقولوا لي سي نجحت في هذاك لو تيست ولا لا اذا نجحت فيه ابري 15 جور ولا 3 سمان هكاك نعاود نباسي ان اوتر تيست ابري 15 جور يريبونديو على هذاك التيست اللي دوزتو افون 15 جور المهم سيتي كوم سا ان فيت اي انايا كنت ديجا ستريسي كنت ديجا اون روتار على القرايه الناس كامل بدات تقرا باسكو في هذيك لا بيريود تاع فات سبتمبر حتى نوفمبر الناس كانت تقرا تشوفا انا جيتي ستريسي كنت نكره حياتي ان بليس ما عنديش صحابات هنايا كنت قاعده غير في الدار راسي وجع وكل شيء كره حياتي دونك ابخي ما خرجوا كامل لي ريزولطا تاع لي تيست اللي نجحت فيهم الحمد لله يا ربي عاودنا رحنا لو سي يو هذاك باش دينا ان رونديفو افيك اون دام اللي تخدم في ما جو بونس اسمها assistante sociale un truc comme ça المهم مدام اللي تخدم في لو سونتر دانفورماسيون اي دورينتاسيون قاعده معاها اي تو اي قالت لي واش من لا فيليير راكي حابه تقراي واش من ليسي راكي حابه تقراي واش راكي حابه تخدمي بلو تار باش نشوفوا القرايه اللي تقرايها على حساب الخدمه اللي حابه تخدميها بلو تار المهم انا جي فيزي ماناجمنت اي جيستيون دونك اس تي ام جي اون فيليير يقولها اس تي ام جي هنايا et malheureusement انا وزهري نعرفوا il y avait pas une classe d'STMG vide en fait il y avait pas des places vides فهمتوا حنايا puisque انا كملت لي تيست تاعي كامل في نوفمبر لي كلاس تعمروا الناس داو لي كومبو تاعهم ما يافي با دو بلاص وهنايا كيقول لك في كلاسه لازم 20 اي با 20 ما يزيدوش مش كيما حنا في الجزائر نقولوا 40 في كلاسه نورمال هنا نو قلت لكم قالت لي بلي هاد لا فيليير اللي خيرتيها ما كاش في هاد لا فيل اللي ساكنه فيها كاين في اون اوتر فيل وهاد لا فيل الي با فريمون conseillé donc قلت لها اوكي كيفاش ندير باش نروح لهاد لا فيل قالت لي تو برون لو مترو تروحي حتى الستاسيون المهم وتروحي وكامل En fait, l'éducateur il m'a dit il vaut mieux puisque tu راكي جديده هنايا في فرنسا il vaut mieux تقعدي في هاد لا فيل اللي ساكنه فيها وين تقدري تروحي ابي تقدري تروحي باغ ميترو فيت في جو سي با المهم كي قدام الدار خير ملي تروحي تنوضي بكري تروحي اون فيل اللي ما تعرفيهاش اللي ما كيش عارفه واش منين لازم تمشي باسكو يا دي زوندروا دونجورو شويه فهمتوا قلت له اوكي ان فات سي بون نحي هذه اس تي ام جي عام الجاي ان شاء الله كي يتفيداو لي بلاص ندخل انايا اوكي مي بيسكو جي بري هاد لا ديسيجن لازم عليا هاد العام نقرا هذاك العام اللي كنت فيه لازم نقرا دونك يافي اون بلاص تاع بروميير اني دونك المفهوم نعاود بروميير اني ليسي هنايا في فرنسا بعد ما درت اون بروميير اني في الجزائر قلت اوكي المهم انا ما نقعدش في الدار ابخي ديجا قعدت شهرين خلاص كرهت حياتي دونك لازم دوكا نقرا ميم سي دوكا يدخلوني الكوليج ندخل نقرا نورمال دونك كيما كان الحال دخلت بروميير اني ليسي اون فري صح خسرت عاودت العام مي ماشي كامل كيف لا بروميير اني تاع الجزائر ماشي كامل كيما لا بروميير اني تاع فرنسا سي ديفيرون انا بور مو دو ما تيت ما عاودتش العام باسكو شغل ماشي حاجه وعاودتها فهمتوا مع كلش ديفيرون ديجا لو بروغرام اللي ديفيرون الطريقه تاع السيستم تاعهم كيفاش يقريو وكيفاش لو ليسي تاعهم كومون سا سباس داخلوا سي ديفيرون اون ديري با عاود كامل دونك الحمد لله يا ربي نجحت في لي تيست تاعي لقينا اون بلاص في اون كلاس فيد لو ليسي تاني قبلني اي دوكا دوفيني كوا il y a un autre souci اللي هو le voile est interdit au lycée alors comment vous dire هاد لا لوا سي با لو ليسي اللي خيرها باسكو لو كان لو ليسي خيرها جو شوازي ان اوتر ليسي والسلام عليكم مي نو هادي سي اون لوا لي لو بيي دونك لا فرانس هي اللي دارتو دونك قانون الدوله toutes les élèves voilés sont obligés d'enlever leur voile في الدخله تاع الليسي دونك كومون فو دير انايا حالتي الداخليه كيفاش كانت درت لو فوال لو 6 جانفي 2018 et le 14 نوفمبر 2018 كان لازم عليا نحيه لسبب جد هام اللي هو القرايه تاعي دونك سوا نقعد برا بالخمار تاعي وما نقراش سوا ندخل lycée là نروح نقرا مي sans voile donc j'ai pleuré en direct j'ai pleuré c'était pas logique pour moi كامل كيفاش نحي الخمار تاعي باش نقرا ما نقدرش شوازي entre les deux tu vois genre سوا
الخمار تاعي سوا القرايه تاني مهمه، الخمار تاعي تاني مهم. دونك سكو جي في شفت باللي بزاف الناس ينحيو الخمار تاعهم كي يدخلوا يقراو ولا كي يدخلوا يخدموا، باسكو وي في الخدمه تاني لو فوال ايتانتر في ليسي كوليج خدمه بريمير هنايا كامل نحيو لو فوال تاعنا. مي في لونيفرسيتي اللي با انتردي، دونك في لونيفرسيتي نقدر ندير الخمار تاعي الحمد لله يا ربي. بروميي جور كي نحيت لو فوال تاعي قدام ليكول سيتي او ماي جاد ما نقدرش نحكي لكم جور كيفاش كان الشعور تاعي. ايماجين نتيا تقعدي هكا في الشارع نحي الخمار تاعك، هذاك هو الاحساس تاعي. سيتي غراف دور اي مي بون جي ريوسي. ابري تواليت ابري وليت ندير هكا دي بوني باش ماشي كي نلحق قدام ليسي نحي الخمار تاعي تو باسكو سيتي دور بور موا. دونك فوالا ابري دوكا تواليت اون بلوس ماشي غير انايا اللي نقعد لي نوقف قدام ليسي ونحيو كامل، يا فريمون بوكو دو في اللي ينحيو. دونك حسيت روحي بلي مانيش وحدي. دونك هنايا وين كالميت شويه دوكا نحكي لكم على لو بروغرام. دونك انا شوف بلي لو بروغرام اي لي غراف ديفيرون ماشي كامل كيما في الجزائر. ديجا لا ميثود كيفاش لي بروف يخدموا الي ديفيرون انا ريان افوار مع الجزائر. هنايا يخدموا بوكو بلوس على الفهامه. اوكي لي بروف يشرحوا لك الدرس ماشي باش تحفظوا، نو ما في تاريخ وجغرافيا هذه ماشي باش تحفظ الدرس، باش تفهم الدرس. كي تفهموا خلاص. اي تاني كاين لي تي بي في لابوغاتوار اللي ما نحبهمش باسكو في لا بروميير اني صارت واحد الحاجه او ماي جاد ولا مانيت نحكيها لكم. دونك لي تي بي في شيمي في علوم اي انا في بروميير اني جاي با بوكو دو كوبين جا بعدا نحكي لكم على هذه لي زامي اكسيتيرا. دوكا كنت وحدي دونك مانيبيولي وحدي ان دوفيني كوا هذاك النهار البروف واش جبت لنا او ماي جاد جبت لنا القلب تاع الخنزير قعدنا نفتحوه باش نقراو على القلب اكسيتيرا. اي واز الون الوغ كو كامل كانوا زوج او ماي جاد كي نتفكر سيتي اون كاتاستروف ناتورال. ميم بروف تاعي قالت لي تري بيان درتي كلشي وحدك. بون بيان سور اون افي لي غان لي بلوز اي تو مي كوميم رفدت قلب بيدي اي ما نحكيلكمش على الريحه كاتاستروف ناتورال. قاعده نحكم هكا ونقطع ونعاود وندير هكا وهكا. او ماي جاد سيتي اون كاتاستروف ناتورال ان شاء الله ما تعاودش. اي مثلا هذاك النهار ابوندونيت كامل العلوم دونك كملتها في البروميير ما دوزيام ابوندونيت هاد لا ماتيير ودرت سيونس دو لانجينيور في بلاصتها. مي سيونس دو لانجينيور تاني جام با ترو باسكو فيها بوكو دو تي بي بوكو دو لوجيسيال بوكو دو تروك ماشين اي تو. دونك في الترمينال زدت ابوندونيت سيونس دو لانجينيور وقعدت غير مع ماتو فيزيك كم صار حساباتي تو صعبه سا مارش انا نسلكها شويه. دوكا نحكي لكم على لي بروف اي لي زيلاف. الوغ قريت هنا بروميير دوزيام ودوكا راني في تيرمينال و لي بروف اللي طاحوا فيها كامل جونتي كامل متفاهمين ما كاينش واحد غاسيست ما كاينش واحد اللي يحكر نو كونترير كامل بيان كامل جونتي. ان توكا كانوا كامل معايا جونتي ما كاينش واحد وجهه زابط ويقعد يزقع علينا نو كامل كول. بون ماشي كول mais cool quand même. Et pareil pour les élèves, ils sont sympas, gentils. في la première année tellement trop tard سلفوا لي كاي تاعهم الحاجه اللي ما فهمتهاش يفهموها لي. ils sont sympas ما شاء الله عليهم. و j'ai pas des problèmes معاهم franchement. Coucou, alors dites باش نقولكم باللي c'est la fin de la vidéo. Je suis vraiment désolée, mais je pense que vous avez remarqué في la fin de la vidéo j'étais un peu fatiguée, donc j'ai préféré نحبس ونريح. mais bien sûr هضرتي ما خلصتش حكايتي ما خلصتش، donc راح تكون une deuxième peut-être une troisième partie لهاد la vidéo. وانا راح نحكي لكم على la société française and le racisme en France. est-ce que تعرضت للراسisme ou pas and a lot of another things. So yeah, je vais essayer de partager la suite les prochains jours inshallah. and yeah inshallah كنت خفيفة وظريفة على قلبكم، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la première partie. donc see you in the next video. Take care.